السلام عليكم. ريفيو اليوم عن كيبورد او وايرلس كيبورد حق البلاي ستيشن 4. هذا الباكج ماله. طبعا ما راح اسوي لكم انبوكسنج، انا اوريدي طلعته واستخدمته عشان اعطيكم ريفيو عدل. هني اذا تبون تقرون معلومات راح اوريكم الجهات المختلفة من البوكس عشان اذا في معلومات عليه. اوكي، هني فيها معلومات. اللي بيطق بوز عشان يشوف معلومات. بس ميد ان تشاينا. شنو يجي داخل البوكس؟ يجي داخل البوكس واير مايكرو يو اس بي صغير خفيف، مو طويل وايد، قول يمكن نص متر. انزين على الطرف يجي وياه انستركشن، معلومات شلون شنو فايدة كل دقمة مثلا وهالسوالف. الحين راح اوريكم القطعة نفسها. يعني هالقطعة تركب الهيدفون جاك بالكنترولر من تحت هني. اوكي، ما في عربي مع اني شاري من الغانم، انجليزي بس. وصراحة انا ما اكتب عربي لأن معظم أصدقائي اللي ألعب وياهم على البلاي ستيشن أجانب. ما أدري ليش صعب تحصل عرب، خاصة ألعاب نوعية الألعاب اللي ألعبها. المهم شنو في تحت؟ خلنا نسوي فوكس. المشكلة ما حط الفوكس منيول، خلنا نحط منيول. أسجل فما يصير أغير. المهم هني شو اسمه الاون اوف بutton او سويتش بالاصح، سويتش الاوف اون. هذا حق بلوتوث، اذا ضغطت عليه طولت هني في LED راح يعطيك انديكيتر حق الشحن، زائد انه شابك بلوتوث ولا لا، او بالبيرنج مود عشان تقدر تشبك فيه. هني تركب هيدفون عادي زين عشان تسمع وتتكلم، لانه راح يكون متصل بهالقطعة اللي يكون واصل بالكنترولر من تحت. وهني الشحن المايكرو يو اس بي. في سماعة هني عشان الشات، اذا ما تشوفون واضح خلنا نحطه بزاوية عشان هني السماعة. هني عشان اذا ما يحتاج تركب مثلا اذا مو مركب مايكروفون بس تبي تسمعهم شو يقولون، يطلع صوت الشات من هني. زائد انه اذا كتبت زين كل دقمة تضغطها عشان يوريك انه كونفيرم او يأكد لك ان هالزر انضغط او هالحرف انضغط، يطلع صوت خفيف من هالسماعة حق كل ضغطة. الحين خل راكبه. طريقة تركيبه يعني نوعا ما سهل، يعني هني مثل ما تشوفون كذي تسوي انه يركب الفتحة اول شيء، زين بعدين تضغطه لداخل وبس ركب. شي صاير شكله، شي تتحكم فيه. يعني مثلا بغيت تسمع الشات بس ما تبي تحاكيهم، تبي تسمع شنو قاعد يقولون، راح يطلع الصوت من هني. بطاريته ايش كثر تطول ما ادري بالضبط، بس يعني تطول لان الكيبورد بلوتوث العادة ما يطولون، ما يصرفون البطارية وايد. وزنه خفيف ما يزيد وزن، بس يبيك شوية تتعود على الديزاين. ليش؟ لأنه هني قبل مفتوح، فإذا متعود إنك تمسك وتحط أصابعك أكثر راح يكون مختلف بالنسبة لك، يعني مجرد تعود. وأوف أون بutton عندك تقدر تشغله وتطفيه على طول ويطلع علامة كيبورد. البيرنج مالها كان وايد سهل. زين الحين خلني اقول لكم او خليني اوريكم من قريب شكله شلون صاير وانا قاعد احكي. انزين ممتاز. انا صراحه يعني الفاينل ديسيجن او فاينل ريفيو عن الجهاز انه صراحه جهاز ممتاز. يوفر عليك وقت وايد انه تهد اليد وتكتب، مثلا تبي تكتب حق احد بسرعه مسج سريع او هذا. حلو اذا قاعد ويا الاهل وفي ازعاج حوالينك كذا، ركبت مايك يمكن تزعج الناس اللي باللعبة.
انزين زائد انه ما تبي خصوصياتك تنتشر على الانترنت او ربعك يسمعون مرتك قاعد تزفك او اليهال قاعد يصرخون عليك، ايا كان الازعاج اللي حواليك عشان لا يطلع حقهم. فانت قاعد تكتب لهم اذا بغيتوا شيء، خاصه اذا لعبتوا مثلا جراند ثيفت اوتو هايست او سوالف. انا احب العب جراند ثيفت اوتو، طبعا يركب على اللون الاسود او الازرق او اي لون ثاني ما له شغل، بس انا ركبت على اليد الزرقاء شكله احس انه احلى. من عيوبه انه حسافه شويه يكبر حجم الجهاز او الكنترولر او اليد، شويه يضايقك بالبدايه مسكته زين، بس بعدين تتعود عليه. السماعه مو وايد لاود، السماعه اللي تحت مو عاليه وايد، وما تقدر تغطي يعني مكانها شويه مو زين، ممكن تغطي بيدك بس لهم يطلع الصوت يعني ما تغطي عدل كلش. ما في لتات، هذا وايد ضايقني يعني الصراحه. ليش؟ لان معظم الوقت واحد يلعب بالظلمه وبإضاءة منخفضه، فتعال اكتب خاصة هو اللون الاسود ولا احرف باللون الابيض، فالمساحة اللي تعكس تكون اقل، لان الاسود ما يعكس، الابيض اللي بس يعكس الضوء فانت تقدر تشوفه، ف يعني reflection area surface يكون اقل، فمعناته يبيلك اضاءة اعلى عشان تشوف الاحرف وتدل اماكنها. بس وفي ناس طبعا متعودين تاتش تايبست، لان في مثل اماكن مرتفعة هني شي نقط عشان تميز وين الاف وين الجي انزين. فبس انا مو تاتش تايبست، والارقام بروحهم حلو. هذا يعني سعره 9 دنانير وشي ما اتذكر بالضبط، انا خذيته من الغانم اكسايت. تشيكوا اذا للحين عندهم منه ولا لا، وتقدر اتوقع تحصلونه بحوالي او على الانترنت. فيعني انصح انه هو مو اصلي، ترى مو من بلاي ستيشن اصلي، بس مصممينه حق بلاي ستيشن، يعني مو نفس الكنترول القديم اللي كان يصير كفارة لما تحسس عليه، زائد انه في كيبورد. هذا كان زين، ف يعني افضل انك تاخذه احسن من شيء ثاني بالسوق وسعره مناسب. وهذا كان الريفيو عن هالجهاز. اذا عندكم اسئله، صادف صندوق ازرق هم فيه شويه ويا هذا لايك، المفروض كانوا يحطونه على هم كنترولر ازرق او لون ثاني عشان تميز وين حوافه وين نهايته وين بدايته اسرع. وليش شايلين علامات؟ حتى شايلين علامة البلاي ستيشن هني المثلث والاكس وهذا كله ماسحينه. anyway بس هذا الريفيو كان I recommend it. حلو ممتاز، ما يزيد الوزن وايد والطلعة شيء. بس الفيديو صار طويل، طولت عليكم اعذروني، بس وهم اعذروني على الازعاج. ف واقع مو انتو يعني انا طولت الفيديو وايد، بس ما ادري الحين ما ادري شو انهي الفيديو، ف قاعد افكر بشيء ثاني بعد اقول عن الجهاز. خلينا نشوف شنو مكتوب فيه. يعني حاجة فاضي. يد بلاي ستيشن انا عندي الجديدة هذه، يعني بلاي ستيشن 4 عندي احلى من بلاي ستيشن. انا ناطره يوصل 10 دقايق، ليش ما ادري، بس شكله بوصل 10 دقايق. هاليد احسن انا عندي من يدة بلاي ستيشن القديمة، وايد اريح. يدة الاكس بوكس ثقيلة وايد. عندي يدة الاكس بوكس استخدمها حق بلاي ستيشن، ما عندي اكس بوكس استخدمها حق الكمبيوتر. anyway المهم بس هذا كان ريفيو عن وايرلس كيبورد. اعطيه بقول اذا من 10 اعطيه 6 من 10. يعني يعني ما راح تندم عليه لما تشتريه، فبسبة السعر والمواصفات وهذا اعطيه 6 من 10. بس وايد بط شي سالفة ان الكيبورد ما ينور بالظلمة. على العموم الحين تقريبا صار 10 دقايق، نشوفكم على خير. وترقبوا فيديوهات في المستقبل عن شغلات ثانية ما لها معنى.
مع السلامة.